ادلعهم. لك هلا بيهم هلا بيهم. لك وين الشباب وين الشباب وين الشباب؟ لك هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم. يلا يا حبيبي قرب يا ولد، وينهم اللي يطشون؟ السلام عليكم. لك هلا وعليكم السلام. عيوني وسنوني. اريد اطش. لك هلا بيك وصلت لك. هذا شلون كلام؟ غير انت جاية من طشه. حلو. قول حبيبي شو تريد؟ اريد صورتي على الفيس توصل 7000 like. 8000 like، شنو رايك؟ شلون؟ حبيبي ادلع لك اياها تدلع، بس اريد من عندك إيه؟ تجيب لي بنيه بدون ردن، تنزل صوره وياها سيارة كشف، وتنزل صوره I with my friend. هاي الصورة راح وطش 3000 like باليوم. حلو. ماني حبيب بعد قول. اريد فيديوهاتي اني فيديوهاتي تطش على البيجات والناس تحكي بيه. بيجات وجروبات تحرق الدنيا حبيبي. ايه؟ فيديوهات شوي راح تكلفك، شوية من اخلاقياتك وشوية كم سمعه ملطشه. تامرني امر حبيبي قول. ايه؟ تريد يسبوك لو لا بالفيديوهات؟ يسبوني شو تقولين؟ طبعا لك تطش اكثر، كل ما يسبوك انت تطش، كل ما يسبون. خلاص ما لك علاقة. حبيبي راح اسجل لك اياها، تكثر لي من الفيديوهات. ايه؟ okay. بعد امرني قول شو تريد. اريد بعد الناس تقول هذا حنون رومانسي طيب. حنون. okay وصلت حبيبي. شوف راح اقول لك شلون. عندي بزونه اجر لك اياها ب $500. حلو. okay. حلو. هاي البزونه تدلع لي اياها، تسمي لي اياها على اساس بنتك ما ادري شنو، تحرق الدنيا بيها. صح. وراها اسبوع راح تختفي البزونه. يابا وين اختفت البزونه؟ طلعت لها ام البزونه ورجعتها. هنا انا راح يتفاعلون وياك انسانيا وخلقيا واطفاليا وبناتيا وشبابيا واميا وكل العالم راح تتفاعل. حلو حلو. okay حبيبي حبيبي. حنون البزون حبيبي. عيوني بعد كل. يلا جيب المالات حبيبي، جيب. يلا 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 يلا. لك وينهم وين اللي يريد يطش؟ يلا لك هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم حبيبي. عيوني. بس عندي طلب صغير. بعد قول. صديقتي تريد تطش بس ما تعرف شلون. وينها؟ ما تعرف. مو جاية. زين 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 زين. البنية اسهل من عندك تطش. قول لي شلون. شوف حبيبي، اول شيء اريدها تكثر لي من الثنعوص، تكثر لي من المرض، تتمرض هواية من تنزل فيديوهات. تلبس كانه لابسه مال اختها الصغيرة، يا اما قصير يا اما صغير، وهني شوية عبالك فقيرة، تحسسنا انه هي فقيرة، لبسها كله مشقق. حلو. okay حبيبي ان شاء الله حبيبي. رحم الله عليك مطشه ما تقصري. فدوى قلبك مطشه. هلا لك وينهم اللي يريد يطشون؟ لك حجي تعال طش، حجي انت وين تطش؟ حجي انت story يعني تموت. لك هلا بيهم. وين الشباب؟ وينهم وينهم؟